من بين 15,000 مشارك من أكثر من 50 دولة لمع فريق البحرين الرباط في بطولة فيكس الأمريكية، حيث حقق المركز الأول عربيا والخامس عالميا فيها، وذلك بعد فوز المشاركين في مهرجان البحرين للربوت الذي جاء برعاية سمو الشيخ خالد بن حمد آل خليفة، وكذلك في بطولة فيكس المحلية، حيث يضم الفريق طلبة من المواهب والمبدعين الذين يصنعون روبوتات بأنفسهم. بين هذه الجدران تلألأت أسماء تعتبر استثمارا حقيقيا للمستقبل البحريني. فريق البحرين للروبوت هم طلبة حققوا إنجازات عدة في هذا المجال، فبعد أن صنعوا بأنفسهم الروبوتات وقاموا ببرمجتها تفوقوا في البطولات المحلية والعالمية، آخرها بطولة فيكس الأمريكية التي ضمت آلافا من الأفرقة والمشاركين. اليوم بدأنا في المدرسة من 10 سنوات تقريبا قسم الروبوت، وقاعدين نشوف مواهب ما شاء الله يعني وايد حلوة، وكافوا انهم يمثلون الديرة في المسابقات الخارجية. طبعا سنويا احنا نشارك في البطولة العالمية نمثل البحرين مع مدارس مختلفة منها مدارس الصناعة، وطبعا سنويا الحمد لله نحصل جوائز، طبعا نهديهم كلهم حق سمو الشيخ خالد بن حمد الخليفة، جزاه الله خير على دعمه السنة حق بطولاتنا، كان راعي للمهرجان مهرجان البحرين للروبوت واحنا كنا جزء منه. فتية آمن بهم سمو الشيخ خالد بن حمد آل خليفة وكذلك وزارة التربية والتعليم، فبثوا فيهم روح التحفيز وقدموا لهم ألوانا من الدعم والرعاية. شاركت أول بطولة لي في مسابقة حق التأهل حق أمريكا، ثاني مسابقة حق مسابقة الشيخ خالد بن حمد، ومسابقة ثالثة في أمريكا فزت فيهم، وهي شيء يعني لي اني انا اول مره اصنع روبوت. الحمد لله حصلنا الاول عربيا في امريكا، هاي الفوز هدي حق شيخ خالد بن حمد آل خليفة لانه هو دائما يدعمنا. جينا لامريكا وطلعنا مركز الخامس على 15,000 شخص، وهذه هدي حق امي وابوي وديرتي بحرين، وافتخر اني اكون بحريني. انصح كل الشباب اللي في عمري انه يبنون روبوتات عشان يستغلون وقتهم في الصيف ويخدموا وطنهم نفس ما أنا أسوي. مملكة البحرين بمدارسها ومؤسساتها المختلفة اليوم خطت العديد من الخطوات المتقدمة، فأنتجت نماذج براقة ومبتكرين لم ينتظروا سوى هذه الفرصة كي يثبتوا بأن المنامة غنية بالمبدعين صغارا وكبارا. إن النقلة التي تعيشها البحرين اليوم لا سيما من خلال التحول الرقمي والعناية بصناعة الروبوتات تأتي كثمرة غرستها القيادة وأبناء هذا الوطن، وما هؤلاء الفتية إلا إحدى الأعمدة التي تستند عليها المملكة. لتلفزيون البحرين صالح يوسف.